السلام عليكم البنات، انا رجعت لكم بفيديو جديد بوصفه جديده. اليوم غنديروا البسبوسه. ما عرفتش واش نتوما عارفين البسبوسه راه الاصل ديالها مصري. المهم هاد البسبوسه اللي غنديروا حنا غنديروها بواحد الكريم. بالنسبه لكم نتوما لا بغيتوش ديروا هذيك لا كريم ماشي بالضروره. ديروا غير البسبوسه. هاد الوصفه المقادير اللي غنعطيكم كاملين خلطوهم دقه واحده وديروا وجدوا البسبوسه ديالكم راه غادي تطلع مزيانه. سينا الا كنتو باغيين تتبعوا الطريقه ديالي راه غنديروا نصف ديال المقادير دابا ونصف ديال المقادير الاخر في تخليطه وحده اخرى. عاد غادي نوجدوا غنديروا الكريم باش نديروها الوسط. المهم حنا غنخلطوهم مفرقين على بعضياتهم باش ما تختارش لينا العجينه. حيت غنديروا دي كوش غيكونوا ثلاثه ديال الطبقات. الطبقه الاولى بسبوسه نورمال، الطبقه الثانيه لاكوش ديال لا كريم او فرomاج، الطبقه الثالثه لاكوش ديال عاوتاني البسبوسه، وغندير واحد السيرو باش نسقيو البسبوسه من الفوق. المهم انا البسبوسه ديالي شنو غادي ندير فيها؟ عندي 4 البيضات كما قلت، 2 البيضات في الكوش الاولى و2 البيضات في الكوش الثالثه. عندي كاس ديال الزيت، نص في الاول ونص في الثاني. كاس ديال السكر، نص في الاول ونص في الثاني. كاس ديال الكوك، هذا النص غنديرو تاني في لاكوش الاولى والنص غنديرو في لاكوش الثانيه. عندي خماره، غادي ندير خماره في هذه وخماره في الاخرى. في الكوش الثانيه عندي 2 كيسان ديال دانون، كاس فاني غندير كاس في الكوش الاولى وكاس عاوتاني في الكوش الاخرى. غادي نحتاج واحد شويه ديال الكركاع، انا بغيت نسمها بالكركاع. غادي نطحنو مزيان وغادي نديرو غنخلطو مع هاد البسبوسه ديالي. وعندي السميده حسب الخليط. احنا غادي نشوفوا شحال غادي تهز لينا. راكم عارفين البسبوسه راه ما كتجيش خاطره بزاف، غير تخلط وصافي حيت راه كتشرب السميده من بعد. كما قلت لكم حنا باش نتفاداو ان العجينه ديالنا تشرب لينا ديال البسبوسه، الخليط ديال البسبوسه يشرب لينا، غادي نديرو غنصوبوا لا كريم هي الاولى. دابا غنعطيكم المقادير ديال الكريم. هادو هما المقادير اللي غنديرو على ود الكريمه ديالنا. قلنا خصنا انا غندير هنا فيلادلفيا، عندي هنايا 300 غرام، ما نديرهاش كامله. عندي فرomاج ساموري غندير، عندي هنايا شحال 300 غرام حتى هي، ما غنديرهاش كامله. غادي ندير تقريبا نص نص. وغادي ندير شويه ديال لا كريم فريش غنطلعها معاهم حتى هي، غندير شي 100 غرام. المهم عندنا 150 غرام فيلادلفيا، 150 غرام ساموري، وغندير 100 غرام ديال لا كريم. غندير 4 ديال الفرماجات هنايا مثلثين، فانيلا ودانون ديال الفاني. وغادي نزيد شويه ديال السكر، غنزيد غير 100 غرام باش ما تجيش حلوه بزاف لا كريم. المهم كما قلت لكم البنات راكم ماشي مجبرين ديروا هاد الكريمه هادي، سينو راه تقدري تطلعي غير لا كريم فريش مع السكر راه وديريها راه غتجي مزيانه. تقدري ديري الماسكاربون الا كان عندك راه يجي مزيان. سينو الا درتيها غير هي بوحدها، بالليمون، السيرو ديال الليمون، ولا سقيها بهاد السيرونيت اللي غادي نسقيه بها من الاخر بلا كريم بلا والو، راه كتجي غزاله. واللي ما لقاتش فيلادلفيا ولا شي فرماج اخر دير غير جبلي راه غادي يجي مزيان. المهم البنات كما كنقول لكم ديما الكريم فريش تكون لا كريم فريش تكون بارده مزيان باش تطلع لينا وتجي عقده. انا دابا غندير ساموري النص ديالو، النص ديال فيلادلفيا والفرماج هذا اللي بكلتين غنضربو شي شويه باش يطلق واحد شويه. عاد غادي نخدم معاه لا كريم وغنزيد معاه دانون وغنزيد معاه السكر فاني وشويه ديال السكر اللي قلنا 100 غرام ديال السكر. غادي ندير دابا لي فرomاج هادي غنرجعها للثلاجه باش تبقى بارده باش تخدم مزيان. دابا غادي ناخذ فرomاج، غادي ناخذ نص ديالها، جات 100 غرام كما قلت. غادي نزيد فيلادلفيا،
كما البنات الفرق بين الساموغي والفيلادلفيا هو ان الساموغي كيكون مالح شي شويه اكثر، فيه الملوحه اكثر. فيلادلفيا نو، مالحه ما مالحاش بزاف. انا دابا درت الفرامج ديالي، غنزيد عليه الفرماجات متلتين. من بعد ما درنا كاع الفرامج ديالنا غادي نديروهم يتهواو شويه، يطلقوا في الباتور، وغادي نرجع. من بعد ما ضربتهم، ما طربوا واحد دقيقه تقريبا، غادي نزيد الياغورت، شويه فاني، غادي نزيد 100 غرام ديال السكر. فوالا البنات انا زدت عليه السكر، غادي نديرو يطرب ليا. نزيد لا كريم ونخليها تطلع ليا الكريمه ديالي. الوغ البنات، بالنسبه للبسبوسه ديالنا غادي نوجد المول الاول قبل ما نخلطها. غادي ندهن المول، غندهنو بالزبده ونرشو بالدقيق ولا بسميده، يكون احسن لا درتو سميده رقيقه ديال البسبوسه. غنرشوه بالزبده وبالسميده، وغادي نبداو نخلطو في الخليط ديالنا. من بعد ما دهنت المول غادي نحطو جانبا، وغادي نبدا نخلط البسبوسه. بالنسبه للبسبوسه غنخلطها ديريكتومون باش تجيني، باش نيت نطربها نيشان بلا ما نوسخ شي حاجه اخرى. هنا غادي نديرو اول حاجه جوج البيضات باش نديرو كما قلت الطبقه الاولى. جوج البيضات، غادي كما قلت البنات غندير جوج البيضات، غندير نص كاس ديال السكر، نص كاس، وغادي نخليهم يطربوا مزيان حتى يطلعوا يوليو بيضين، السكر مع البيض. كما كتشوفوا ها هو البيض ديالي والسكر بياض واختار. دابا غادي نزيد عليه المقادير الاخرين. بعد قبل غادي نطحن الكركاع، درت غير واحد شويه الكركاع باش نسم ليا البسبوسه. كما قلت لكم انا درت الكركاع، غادي نطحن شويه. شو كيفاش جا. غادي نستعملو هكا، غنديرو مع فاش غندير الكوك. هاد الكميه كما قلت راه غنعاود حتى هي غنقسمها على جوج، على ود الاول الطبقه الاولى والطبقه الاخرى اللي غندير. كما قلت لكم صافي طربت البيض مع السكر ديالي. غادي نزيد ليه الفاني،
كنتو تقدروا تزيدوه، انا حليتهم بجوج. غنزيد فاني وحده، غنخليه يطرب شي شويه. غادي نزيد ليه الزيت، نص كاس ديال الزيت الاولى. غادي نزيد الزيت وغادي نزيد دانون واحد. الزيت ودانون. دابا غادي نبدا نزيد هادشي اللي ناشف. غادي نزيد نص كاس ديال الكوك، غادي نزيد السميده والخماره، وغنزيد حتى الكركاع ديالي. كما قلت لكم درت النص وخليت النص. غادي دابا نبدا نزيد السميده تدريجيا، غنزيد خماره وغنتسناها حتى توجد ليا. خويتو كامل نسرحها، نحاول نسرحها هكا بجناب. غادي ندير غادي نجيب الكريمه باش نديرها فوق منها، باش نخلط الطبقه الثانيه اللي غندير فوق من الكريم. غنستعمل جيب الحلواني ها هو باش ندير الكريمه فوق هذه، باش نجيبها بالعبار فوق هادشي، ما تجيش ما تدخلش ليا وسط البسبوسه، باش تبقى طبقه هكا. جيب الحلواني نزيد فيه لاكريم، غنبدا ندير خط هكا من راس لراس، نرجع نعاود ندير خط عاوتاني، نرجع نعاود ندير خط عاوتاني. هانتوما البنات انا وجدتها عاود خط. فوالا انا غادي نجيبكم البنات باش تشوفوا كما. هانتوما البنات شفتوا كيفاش كندير خط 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 خط. دابا غنمشي نخلط الاخرى، الطبقه الثانيه ديال البسبوسه، ونرجع لكم. نحط هذه جانبا، غنخلط عاود البيض. البنات الفران ما تنساوش تشعلوه قبل ما تبداو تخلطوا الطبقه الاولى، الفران ضروري تشعلوه. غنزيد سكر فاني مع البيض دابا حيت نسيتو البيله. غنزيد السكر، غنخليه حتى يطلع، وغادي نرجعو باش نزيدو باقي المقادير. المهم باش ما نطولش عليكم البنات الفيديو، راه بنفس الطريقه كما درنا الاولى، الطبقه الاولى غنخلط الطبقه الثانيه، وغادي نرجع لكم باش نوريكم كيفاش غادي ندير نخوي الطبقه الثانيه ديال البسبوسه فوق لا كريم. تسناوني. فوالا البنات كما كتشوفوا استعملت عاوتاني جيب الحلواني بكرات، كندير خط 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 ديال العجينه، وكنحركها هكا شويه باش يلاه تسرح وتقاد. دابا الفران ديالي راه سخون، غادي ندخلها على درجه حراره 170 درجه. غادي نخليها تطيب ونرجع لكم باش نوريكم طريقه التزيين. كيف ما قلت البنات غادي نديرو ان سيرو باش نسقيوها. بوغ هاد لو سيرو خصني كاس ديال السنيده، شويه ديال الكوس ديال الفاني، شويه ديال لي كوس دو فاني، وغادي ندير جوج كيسان ديال الماء، جوج كيسان ديال الماء. نزيد الكوس دو فاني، وغنزيد جوج كيسان ديال الماء، وغادي نخليه حتى يتأسل. البسبوسه ديالي ها هي خرجتها،
كتشهي جات مذهبه. هنايا خرجوا شويه د لا كريم ماشي مشكل. خويت عليها السيرو. هي سخونه والسيرو كان برد، خويتو عليه هو بارد. غادي نخشيها في الفران وهو طافي غير باش تشرب شويه هاد السيرو قبل ما نديكوريها. هنا البنات قطعت البسبوسه ديالي. هنا درت فوق منها شويه ديال الكوك زوقتها بالقرقاع الطريفات ديالها. المهم البنات راه منعاودش لكم البنه ديالها، كتجي غزاله. جربوها وردوا عليا كما كنقول لكم ديما. ما تنساوش تابوناو في لاشين ديالي وتبارطاجيو هاد لا غوسيت الى عجباتكم مع الناس كاملين، اللي مهتمين بالطبخ واللي ما مهتمينش بالطبخ. المهم كنشكركم على الدعم وعلى المتابعة، وكنقول لكم حتى الفيديو الجاي ان شاء الله.